من مختلف ولايات الجمهورية قدموا إلى قصر المؤتمرات بالعاصمة، هم خريجو الجامعات وطالبو شغل قدموا للبحث عن فرص للعمل قد توفرها إحدى الشركات التي تشارك في هذا الصالون. هي باهي الحق نتاع ربي، حتى للعباد اللي ما عنديش خدم واحد وكل شيء، تنجم تجي تشوف des centres d'appel واحد وكل شيء. عندي choix اني يعني نختار، عرفت، وانا يعني حق متخرجة جديده، ما عنديش expérience، donc كان نتعلم. باهيه معناها pour les jeunes، مش يتعرفوا على les offres d'emploi، مش يتعرفوا على شركات اخرى، مش يشوفوا d'autres trucs بخلاف les sites اللي تلقاهم sur internet. يقرب ال distance administrative ما بينات l'employeur والادارة نتاعو، bon généralement هو responsable RH. donc الحاجة هذه كي تتلم في بلاصة واحدة تعاون العباد، خاصة اللي ما عندهاش capacité financière باش تدور. اما احسن حاجة ال contact direct، اللي تنجم تشوف، تحكي مع العباد وتشوف شنو فما شنو ما فماش. ديك حاجة باهيه خير من في site وتبعت CV. تجي les recruteurs تلقاهم directement معناتها en contact انت وياهم، يفسروا لك ال groupe والا ال société شنو هي، فهمت، تلقى روحك à l'aise اكثر من l'entretien، فهمت، l'entretien c'est plus sérieux وكل. صالون أكد منظمة أنه يعتبر فرصة هامة للباحثين عن شغل، لأنه يشهد مشاركة 40 مؤسسة من قطاعات مختلفة، فضلا عن مشاركة عدد من مراكز التكوين المهني. 35 منهم شركات تاع باش يعملوا انتدابات من secteur الكل، secteur بنوك، secteur ال grande distribution، secteur des centres d'appel، de l'industrie mécanique، secteur de l'offshoring، des services. هذوما عندهم تقريبا 3000 انتدابات على عام ال KG 2023 و 2024. وعندنا des centres de formation اللي proposent des formations langues essentiellement et des formations de reconversion. نحبوا اولادنا وشبابنا يكونوا sensibles، يعرف اللي حتى كان خرج هو من الدبلوم نتاعو راهو ما يكفيش، راهو ساعات تدخل تعمل une formation complémentaire تنجم تحلك بيبان، اي خدمة تحل بيبان. ويتواصل هذا الصالون على مدى يومين، ويتوقع أن يشهد إقبال أكثر من 8000 شاب من الباحثين عن شغل.